بالنسبة للفلاحه اللي عنده البير والطاقة الشمسية وكيبغي يضوي بالليل، يعني كيبغي يخرج بالليل وكيحتاج الضوء بلا كهرباء بلا سلوكه، انت كاين هذا الحل هذا زوين، projecteur ديال الطاقة الشمسية ديال ارفاديس، كيجي مع هذا اللوح ديال الطاقة الشمسية اللي كيشارجيه في اقل وقت، ومعاه انت هذا الكابلي ديالو راه فيه 4 متر، يعني تقدر تركب كل واحد في بلاصة، ركب ال projecteur في جهة وركب ال panneau في بلاصة، ما عندكش مشكل. واحد القضية، ال projecteur ديال ارفاديس راه كيجينا ب3 سنين ديال ال garantie. ال projecteur ديال ارفاديس كيجينا سيدي ب3 سنين ديال ال garantie، يعني راه من 3 سنين ديال ال garantie تعرف الجودة كيفاش دايرة. وال projecteur انت ديال ارفاديس راه الكادر ديالو كله الومنيوم، يعني ما تخافش عليه، بحال مثلا الناس ديال الصحراء والناس اللي عندهم الحرارة ما تخافش عليه، ما كيسخنش، وال batterie ديالو ما كيتاثرش بالحراره، ومخدوم معيار IP 66. يعني حتى الا كنتي مثلا البلاصة اللي فيها انت فيها البرد بزاف ولا الشتاء ولا الغبرة ما تخافش عليه، راه هذا المعيار ديال IP 66 يعني راه مقاوم كاع الظروف الجوية. وهاد الزجاجة هادي راه كلها مقاومة للكسر، انت راه صحيحه تبارك الله. يعني ال projecteur كله تبارك الله ال qualité ديالو مزيانه، فيه حتى هاد ال support اللي صحيحه. projecteur ركبو ونساه، فهمتي؟ صافي نساه. projecteur الحمد لله الجودة ديالو مزيانه، حتى الاضاءة ديالو مجهده. انت الجهد ديالو تبارك الله كيفاش داير، هذا ديال 300 واط. انت شوف معايا تبارك الله، شوف الجهد ديالو، تقدر تحكم به انت من ال télécommande، تحكم به كيما بغيتي. انت تطفيه، تشعلو، تزيد ليه مثلا في الجهد، تنقص ليه، بحال هكا عندك التحكم الكامل ها télécommande وحده في يدك. ولا خليه مثلا اوتوماتيك، ملي كيظلم الحال كيشعل وملي كيطلع الصباح كيطفى. وتقدر حتى تبروغرامي تاني بالسوايع، 3، 5 ولا 8 السوايع كيما بغيتي. الا بغيتي تطلب projecteur تواصل معنا ولا جي عندنا المحل، راه كاينين حنا في الدار البيضاء البرنوصي في حي القدس، ولا تدخل الرابط ها هو كيكون تحت الفيديو، ولا الموقع ديالنا arvadis.ma. راه حنا كنديرو التوصيل المغرب كامل، يعني فين ما كنتي في المغرب يوصلك ال projecteur حتى لعندك. ومرحبا بالجميع والله يعاونكم.